اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات توب 10 ويكلي ترند. في سلسله الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيتشات ممكن تصمم عليها الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه. النهارده 27/7/2021 واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات كويسه على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة لك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت وبالأخص البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب. وزي ما اتفقنا في سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، انا عليا اعمل الريسيرش على الترندات والنيشات اللي ممكن تصمم عليها الاسبوع ده، وانت عليك تعمل ريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك وتبتدي تصميم. قبل ما ابدا الفيديو حابب اقول ان في ناس كتير تواصلوا معايا وعايزين سلسله حلقات خاصه بالايفر جرين نيش، وطبعا ده هيبقى صعب في الوقت الحالي، بس انا ان شاء الله هدمج النيشين مع بعض في سلسله واحده، وهتكلم في البدايه على 3 نيشات ايفر جرين نيش في كل حلقه من حلقات توب 10 ترندنج نيشز. فتابع معايا الفيديو للاخر علشان تفهم الدنيا ماشيه ازاي، وان شاء الله لو النتائج بدات تبقى كويسه والنيشات عجبتكم وبدات تطلع نتائج معاكم، هنبتدي نزودها ل5 ترندنج نيشز و5 ايفر جرين نيشز في الاسبوع، بحيث ان الدنيا تبقى متوازنه وتقدروا تستفيدوا الى اقصى درجه ممكنه. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا نبدا. اول نيش معانا بقى الاسبوع ده هو Just a Girl Who Loves Country Music. طبعا كلنا عارفين ان Just a Girl Who Loves ديت من اكبر النيشات المنتشره مش بس على ريد بابل بل كمان على بقيه المواقع، ومنها ميرش باي امازون. والكانتري ميوزك ده واحد من النيشات الكبيره برضو واللي عليها طلب كويس. فطبعا لما تدمج النيشين مع بعض Just a Girl Who Loves Country Music فدي فرصه كويسه جدا ليك انك تيجي وتعمل ديزاينات فعلا تجذب انتباه الناس وتبتدي تحقق مبيعات عليها. وخاصه ان انا لما عملت سيرش هنا على الترند لقيت ان يعني مفيش الا يمكن 3 أو 4 ديزاينات هم اللي شكلهم فعلا كويس، والباقي انا متاكد انك تعرف تعمل ديزاينات احسن منها بكتير جدا. الاليمنتس اللي موجوده في الكانتري ميوزك وهي الانسترومنت او الادوات الموسيقيه اللي ما فيهاش كهرباء، يعني زي الجيتار العادي، مثلا الدرامز، البيز، الحاجات دي كلها هي الخاصه بالكانتري ميوزك. وتقدر طبعا تعمل سيرش متوسع اكتر على الموضوع وتعمل ديزاين فعلا ملفت للانتباه ويكون له علاقه دايركتلي بالنيش. النيش الثاني معانا الاسبوع ده هو Queens are born in August وكمان Kings are born in August. طبعا احنا اتكلمنا في حلقات توب 10 ويكلي ترندز ان في اخر كل شهر بنبتدي يجهزوا ديزاينات للي هيبقى اعياد ميلادهم في شهر 8، فتبتدي تجهز ديزاينات بقى زي Queens are born in August، ممكن Kings are born in August، ممكن Geniuses are born in August، ممكن حاجات كتيره جدا جدا تكتبها وتدخلها برضو born in August، وهتبقى حاجه مقبوله جدا في نيش زي دوت. المهم انك تيجي تنافس في النيشات ديت لان هي تعتبر نيشات بتيجي في كل شهر وممكن تنافس عليها، وحاجات ممكن تبقى توفر لك مبيعه او 2 وانت اولى بالحاجات دي كلها. النيش الثالث معانا الاسبوع ده وهو رورينج انتو بري سكول. طبعا في الفتره اللي جايه الناس هتبتدي ترجع للمدارس تاني والدراسه تبتدي تشتغل مره تانيه في العالم كله، فطبعا هتلاقي ديزاينات بدات تطلع وترندز بدات تطلع عن الدراسه. واحد اشهر الترندات اللي بتظهر في البرنت اون ديماند كله هو ديزاينات البري سكول، وكمان ديزاينات اللي عليها تي ريكس او اللي هو الديناصور، يعني اللي هو تي ريكس تيرانوسورس ريكس. هتلاقيها موجوده، وهتلاقي فيه طبعا الميكس بين البري سكول او الاطفال وكمان التي ريكس او الديناصورات لها اقبال رهيب جدا جدا في مجال البرنت اون ديماند على كل المواقع ومنها ميرش باي امازون. طبعا رورينج انتو بري سكول، البري سكول اللي مش عارف ايه هي البري سكول هي مرحله قبل مرحله الابتدائيه، ممكن تسميها حضانه بس هي بتبقى مرحله تاهيليه للابتدائيه يعني. فطبعا في حاجات مهمه لازم تاخد بالك منها وانت بتعمل الديزاين دوت. اول حاجه ما ينفعش تحط الديزاين على كلاسيك تي شيرت او اي تي شيرت للناس الادلتس او الناس الكبار، فانصحك انك تحط الديزاين على كيدز كلوز او ستيكرز او كيدز ماسك. حاجه من الثلاثه دول هم اللي هيمشي معاهم الديزاين بشكل احسن. لكن وكمان وابعد عن الديزاينات اللي فيها حاجات تخوف، يعني ديزاينات فيها مثلا رسم ديناصور بقى شكله مرعب او شكله يخوف مش هيبقى شكله كويس، ده للبري سكول يعني للاطفال. فحاول تخلي النيش او الديزاينات بتاعتك موجهه للاطفال، هيبقى احسن بكتير من ان انت تعمل حاجات زي كده. وطبعا الرسومات اللي زي دي طبعا بيبقى لها افكت كبير جدا على الاطفال.
النيش الرابع معانا الاسبوع ده اي ديج بري سكول. طبعا كلمه ديج هنا بتمشي بحاجتين، وده اللي تلاعب بالالفاظ في النيش اللي زي دوت، وهو اي ديج معناها يحفر، وتاني حاجه معناها يحب. يعني انت ممكن تقول اي ديج ذس، يعني انا بحب ديت او انا بحب اعمل دي. فاي ديج بري سكول انا بحب البري سكول. تقدر تعملها بقى باكتر من طريقه. ممكن تعملها تكست بيز ديزاين على شكل تكست بسيط كده في ستيكرز. ممكن تعملها بحاجه زي كده، تجيب حفار وكانك فعلا بتحفر وكاتب مثلا اي ديج بري سكول نفس الستايل. ممكن تعمل مثلا هنا تجيب اللودر. ممكن تعمل بطرق كتيره جدا جدا وتطبق النيش اللي زي دوت. وصدقني من النيشات الكويسه اللي تقدر تشتغل عليها بسهوله، وهي نيشات الاطفال وبالذات البري سكول والحاجات اللي لها علاقه بالاطفال في البري سكول والكندر جاردن والحاجات دي كلها بتبقى كويسه جدا. تعال اعمل ريسيرش، وزي ما قلنا حافظ على الستيكرز والكيدز كلوز وكمان الكيدز ماسك. ابعد عن الكلاسيك تي شيرتس والحاجات اللي زي ديت، مش هيبقى شكلها حلو على ملابس الادلتس او ملابس الناس الكبار. النيش الخامس معانا ايه الاسبوع ده، وهو kids I'm ready to crush preschool. طبعا انا عارف ان النيش ده والنيشين اللي فاتوا كان عن البري سكول، بس دي فرصه كويسه جدا ان انت تشتغل على 3 نيشات في نفس المجال وهو البري سكول. هتلاقي دماغك شغاله وتبتدي تطلع افكار في نفس المجال كتيره جدا. لو انت جيت بصيت على element او عنصر زي دوت اللي هو الديناصور الانيميتد اللي مرسوم كده بشكل بسيط وديزاين زي دوت، الديناصور هنا مرسوم بشكل يخوف. طبعا في نيش زي دوت موجه للاطفال في عمر البري سكول اللي هو قبل الابتدائيه اصلا او في الحضانه. بيتهيألي الديزاين اللي زي دوت هو اللي هيمشي ويبقى شكله احسن واللي هيبيع عن نيش زي ده، مع ان دوت فيه تعقيد اكتر من ده. طبعا لازم تاخد عمر الاطفال او عمر الناس اللي انت موجه لهم الديزاينات في الحسبان، ومش لازم يبقى ديناصور في النيش بتاعك او في الديزاين بتاعك. ممكن تحط بيردز، فوكسز، هيدج هوجز، او اي كيوت انيمالز، حاجات زي كده مثلا برضو استرونوتس بشكل كيوت. المهم تعرف ان الديزاينات اللي انت هتبقى بتعملها موجهه للاطفال في عمر ما قبل الابتدائيه، فحاول ان انت تلتزم بالديزاينات في العمر ده علشان تعرف تبيع في نيش زي ده. النيش السادس معانا الاسبوع ده وهو I teach tiny humans. طبعا بما ان كان عندنا الاسبوع ده 3 نيشات او 3 ترندات عن البري سكول او الكندر جاردن، بالتالي كان من الطبيعي جدا انك تستنتج ان في ايفر جرين نيش ممكن تطلعه من الموضوع ده، وهو التيتشرز اللي هيدرسوا البري سكول. طبعا ده ايفر جرين نيش انا طلعته وحطيته معانا في ترندات الاسبوع دوت. هو حاليا مش ترند بس، هيبقى ترند خلال الفتره اللي جايه، وكمان الكندر جاردن تيتشرز برضه هيبقوا موجودين خلال الفتره اللي جايه. فحاول ان انت تيجي تصمم ده ايفر جرين نيش هيبقى مطلوب طول السنه او طول الفتره الدراسيه. التيتشرز او المدرسين بتوع الكندر جاردن او البري سكول هيبقوا محتاجين تي شيرتس او محتاجين ستيكرز او اي حاجه او مجات. الحاجات دي كلها بتبقى مطلوبه في الفتره دي. فحاول ان انت تيجي تعمل ديزاينات للتيتشرز او الكندر جاردن او البري سكول تيتشر. صدقني هتستفيد جدا وان شاء الله تبيع عليه. حاول تستعمل بس الاليمنتس اللي ممكن التيتشر يبقى لابسها على تي شيرت او يكون حاططها على ماج او على ماس. الحاجات دي كلها تبقى مطلوبه خلال الفتره اللي جايه ان شاء الله. النيش السابع معانا الاسبوع ده وهو فويس اوف ريزن. طبعا دوت عليه 200 ريزلت وطالع لسه الاسبوع دوت، وانا قايله في الحلقه النهارده علشان انا شايف ان ناس كتير قوي ماشيين في نفس الطريق وهم بيعملوا نيش زي ده. كلهم تكست بيز ديزاين وكاتبين فويس اوف ريزن وحاطط مثلا ايكون لمايك، ايكون لفويس مثلا بالمنظر دوت، ايكون بالمنظر دوت. انا شايف ان انت ممكن تطبق النيش ده بطرق ثانيه جدا يعني مختلفه تماما، وفي نفس الوقت هتوصل الرساله بتاعه النيش، وفي نفس الوقت هتخلي النيش فاني حاجه تضحك. ممكن تخلي مثلا تجيب element واحد قاعد بياكل بيتزا تعمل سهم وتكتب ماي فويس اوف ريزن. ممكن واحد بيلعب بالمسدسات مثلا وتقوم كاتب برضو عليه سهم ماي فويس اوف ريزن. ممكن تعمل النيش ده باكتر من طريقه تخلي شكل النيش كويس ويوصل الرساله وفي نفس الوقت يبقى مطلوب من جهه الناس. النيش الثامن معانا الاسبوع ده هيبقى سبيس فوكسز. طبعا نيش دوت ايفر جرين نيش. احنا اتكلمنا في اول فيديو قلنا هنتكلم على 3 نيشات ايفر جرين نيش، هيكون ان شاء الله النيش ده وكمان النيشين اللي جايين. ده سبيس فوكسز بيتكلم عن الثعالب اللي في السبيس. طبعا ده ميرج او يعني دمجوا بين نيشين كبار هو نيش السبيس ونيش الفوكسز. طبعا مثلا لو جيت بصيت على حاجه زي كده، جايب مثلا فوكس قاعد وحط له هيلمت، على فكره يعني الصوره ما كانتش بهيلمت او بالخوذه بتاعت الفضاء، وحط خلفيه مثلا اللي هي النجوم
والفضاء وحط كانه واقف على قمر. الافكار كتيره جدا في نيش زي دوت. ممكن تعملها حاجه زي كده الفوكسز كانها طايره في الفضاء من غير ما تبقى لابسه هيلمنتس او حاجه زي كده. ديت متركبه طبعا، ديت مش جايه كده. حاجه زي ديت برضه شوف جايب فوكس وقام حاطط له هيلمنت، حاجه زي كده برضه قام لابس فوكس هيلمنت ومطيرهم في الفضاء. المهم تطلع بديزاين شكله كويس تعرف انت تعمله وفي نفس الوقت يكون له علاقه بالنيش. النيش التاسع معانا الاسبوع ده هو Protect Our Parks. طبعا دوت ايفر جرين نيش برضو اللي اتكلمنا عليه في اول فيديو، ودوت معمول علشان نحمي الحدائق العامه في امريكا او الناشونال باركس في امريكا. زي ما كنا اتكلمنا في واحده من حلقات التوب 10 ويكلي ترندز ان في حاجه اسمها الناشونال باركس، اكتر من 50 ناشونال بارك في امريكا على مساحات شاسعه وفيها حيوانات وفيها انهار وجبال واشجار ومناظر طبيعيه كبيره جدا. فدي حمله معموله للتوعيه علشان توعي الناس ان هم يحافظوا على نظافه المكان، ما يولعوش نار، ما يقتلوش حيوانات، مثلا ما يشيلوش شجر او حاجه من مكانه، ويحافظوا على نظافه الباركس. فطبعا بشكل عام لو انت عايز تشتغل على نيش زي دوت الستيكرز هتبقى حاجه كويسه جدا، وكمان البوسترز هتبقى كويسه جدا. لو عرفت تعمل بوستر هيبقى شكله كويس جدا. بس ان جنرال ابعد بس عن علامه الدب دوت، لان دوت تبع ناشونال باركس فغير مصرح باي حد ان هو يستعمله. غير كده ديزاينات زي ديت الحاجات اللي دي كلها ممكن تعملها وتحطها على الريد بابل، ما فيش فيها اي مشاكل. النيش العاشر والاخير معانا النهارده وهو فلورال وورلد ماب. طبعا الورلد ماب اللي هي خريطه العالم دي سهله ما فيهاش حاجه، اما كلمه فلورال هي جايه من كلمه فلاور او زهره، ودي صيغه ان هي المزهر، تبقى يعني معناها مزهر او في زهور او ورود كتير يعني. فطبعا ديزاين ممكن تعمله بالمنظر دوت، تجيب خريطه العالم وتخلي ترسم خريطه العالم بالورود، او تدخل الخريطه العالم تحط ورود كلها جوه الخريطه نفسها، وممكن تعمل الخلفيه كلها ورود وتعملها بالمنظر اللي انت شايفه قدامك ده. حاجه زي كده طبعا ممكن تعملها على ستيكرز. بس انا لو انت هتشتغل وتحط وقت كبير في ان انت تعمل حاجه زي ديزاين او نيش زي ده، فانا انصحك انك تشتغل على الحاجات اللي هتعلقها على الحيطه، حاجات زي التابستري، الفوتوغرافيك برنت، الميتال برنت، الوود برنت، الحاجات اللي هتتعلق على الحيطه بحيث مكسبك فيها يبقى عالي، وفي نفس الوقت ما تبقاش انت حطيت وقت كبير على حاجه هتحطها على تي شيرت وما تبيعش فيها. وكمان ممكن تعمل نوعين من نفس الديزاين، تحط على خلفيه على نيش، على ديزاين من الديزاينات، تحط خلفيه على ديزاين من الديزاينات وتحطها على الميتال برنتس والحاجات اللي هتتعلق على الحيطه، وتعمل خلفيه ديزاين من نفس الديزاين بس من غير خلفيه، حاجه زي كده بحيث تحطها على ستيكرز او تحطها على تي شيرتس. هيبقى شكلها كويس جدا، ويبقى انت كده ضربت العصفورين بحجر، وتحط على كل المنتجات اللي موجوده عليك، ويمكن ان شاء الله تحقق مبيعات من على نيش زي ده. وبكده خلصت حلقه النهارده. هسيب لك كل الترندات اللي اتكلمنا فيها هنا على الشاشه بحيث تاخد سكرين شوت او تسجلهم عندك وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده ولو بجزء بسيط بس او بمعلومه واحده، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك بالقناه وتفعل الجرس، لان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده، في الحلقات اللي فاتت، او عندك حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.